السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. انا علي شاهين، سوفت وير تيم ليدر وتكنيكال كونسلتنت والمدير التنفيذي لشركه اي تي ليجند. لو عايز تستفيد من خبراتي في البرمجه وفي البيزنس وفي الحياه، اشترك في القناه عشان ما يفوتكش اي حاجه من الحاجات اللي احنا بنعملها. النهارده جايين نتكلم مع بعض عن طريقه المذاكره في الكليه. هتذاكر ازاي؟ طبعا انت خارج من الثانويه العامه، كل ماده انت بتبقى عارف كويس جدا انت هتذاكرها ازاي، وعارف الاسئله المتوقعه، وحتى لو في اسئله جات لك خارج المتوقع فما بتبقاش كتير. ولكن الكليه الموضوع مختلف شويتين 3 4، لان كل دكتور بيبقى حاطط الماده بتاعته بطريقه ما، وبيجيب الامتحان بتاعه بطريقه تانية خالص. فاول حاجه انت لازم تعملها، انت لازم تسال الناس اللي قبلك اذاكر كل ماده مع كل دكتور ازاي. لازم تسال السؤال ده كويس جدا عشان ما تتسوحش. وخلي بالك انت في الكليه كمان عندك امتحانين. بيبقى عندك امتحان ميد ترم، ده بيبقى في نص الترم بتاعك وبيتحدد عليه بعض الدرجات، وعندك امتحان عملي، وعندك امتحان فاينل. فاللي هو انت لازم تكون موزع جهدك لما تدخل الكليه كويس جدا، وعارف انت بتذاكر امتى وبتريح امتى. لان انت في الكليه ما عندكش بس المواد بتاعت الكليه، ده انت عندك مواد الكليه، وعندك كمان مذاكره والكورسات اللي انت بتذاكرها مع نفسك. النقطة اللي انت لازم تجهز نفسك ليها من دلوقتي، انك مش كل حاجة هتتشرح في المحاضرة هتلاقي نفسك فاهمها. في حاجات هتلاقي نفسك انت مش قادر تستوعبها، ومش هينفع تروح تاخد درس خصوصي ولا تروح مثلا سنتر زي اللي انت كنت بتروحهم في الثانوية العامة. فبالتالي لازم يبقى في بديل. احد البدائل اللي انا كنت بعملها ايام الكلية ان انا كنت بتجمع انا وناس اصحابي، وكنا بنقسم المواد على بعض، وكنا بنعمل ملخصات وبنشرح لبعض. ومفيش اي مانع خالص انك تستخدم نفس الوسيله دلوقتي في 2024. بالعكس انا شايفها وسيله ظريفه جدا، وان شاء الله ممكن تساعدك. الوسيله الثانيه اللي احنا جايين نتكلم عنها ان انت تذاكر مع الذكاء الاصطناعي. تخلي الذكاء الاصطناعي يساعدك في المذاكره، يعني تستخدم تشات جي بي تي، جوجل بورد، مايكروسوفت كوبايلوت. كل الادوات اللي زي دي تساعدك ان انت تفهم الحاجات اللي انت ما فهمتهاش في المحاضره او في السكشن. ففي الفيديو ده انا هوريك بالتفصيل ازاي لو في حاجة انت مش فاهمها في مادة معينة تفهمها، وازاي ان انت تقدر تطلع على مواد موجودة في جامعات تانية، ازاي تشوف ان انت كده بتدرس صح ولا انت في حاجة ناقصاك او الكلام ده كله. مع ملاحظة ان الذكاء الاصطناعي مش كل المعلومات اللي بيقولها صح، اوقات كتير جدا هيطلع لك معلومات غلط او معلومات مش مظبوطة. وهحاول برضو في الفيديو ده ان انا اوريك ازاي تتأكد من صحة المعلومة بشكل برضو يعني ايه يكون ظريف شوية. فيلا بينا نشوف مع بعض ازاي نستخدم الذكاء الاصطناعي في المذاكرة وفي الكلية، وازاي ان هو ممكن يسهل علينا في حياتنا. يلا بينا، خلينا دلوقتي نبتدي مع بعض ونشوف ازاي هنذاكر مع بعض باستخدام تشات جي بي تي، ونخليه يشرح لنا الحاجات اللي احنا مش فاهمينها وناخد منه معلومات كويسة. اول حاجة زي ما اتفقنا لازم نقول له الاول انت مين وهو مين. فانا هقول له ايه؟ I am a student in computer science faculty and you are my doctor. I will study. هديله اسم المادة اللي أنا عندي فيها مشكلة، اللي هي مثلا introduction to computer science. I am in the first year. Now I will ask you to demonstrate some مثلا lessons I did not understand. طبعا في كلمه انا كتبتها بالانجلش غلط، بس هو تشات جي بي تي يعني هو سمارت انف ان هو يفهم القصه دي. فانا دلوقتي بعت له، قلت له انا هبعت لك شويه حاجات انا مش فاهمها تفهمها لي. تمام، خلاص هو كده عرف انت مين، وعرف هو مين، وعرف الماده اللي انت هتساله عليها. فانا هقول له I am not understand binary system lesson. Please give me full details about this topic. دلوقتي انا طلبت منه ان انا الجزء اللي هو بتاع الباينري سيستم انا مش فاهمه، فعاوزه يشرح لي الموضوع من البدايه لحد النهايه. فهو دلوقتي هيبتدي هو يشرح لك، هيقول لك اهو ايه هو الباينري سيستم، هيشرح لك اهو الكلام. هيبتدي ان هو بقى يدي لك ايه، يدي لك امثله الزيرو معناها ايه والواحد معناها ايه. طبعا بيشرح بطريقه لذيذه جدا، بس طبعا مره واثنين وثلاثه لازم افكرك ان طبعا لازم برضه تحاول ان انت يكون عندك معلومه قبل ما تروح له. يعني ما تروحلوش من غير معلومه، لا ربما هو يحط لك معلومه مثلا تكون مش اصح حاجه ولا كلام من ده فيلخبطك. فده مهم جدا يعني. ولو ان المودلز الجديده بتاعت تشات جي بي تي بصراحه يعني نسبه الخطا فيها ما بقتش كبيره، بالذات في الحاجات اللي هو يا دوبك بيشرح لك فيها. يعني هو بيشرح لك معلومه هي موجوده اصلا على الانترنت، فهو
مش محتاج ان هو يغلط فيها قوي يعني اهو بص بيشرح بطريقه هايله هايله هايله، يعني الشرح نفسه جميل. يعني انت لو ما فهمتش مثلا من الكليه او ايا كان، يعني يقدر الكلام اللي مكتوب قدامك ده ان هو يعني يشرح لك بطريقه ظريفه جدا. يعني بص الشرح اهو واحده واحده اهو. بص ده بيشرح لك اهو الاكزامبل convert 13 to binary، هيحولها ازاي؟ ادي الطريقه اللي بيحول بيها اهو. وبعدين ادي الباينري تو ديسيمال، لو انا عندي باينري ازاي احوله لديسيمال. ادي الطريقه الباينري اريثمتيك، طبعا بيشرح لك اهو كل الديتيلز بتاعت الموضوع بكل حاجه. طبعا انت هنا بقى ممكن تعمل بقى حاجات كتير بعد النتيجه اللي طلعت لك دي. ممكن تخلي الدرس ده تقدر ان انت تعمل له مثلا كوبي وتحطه مثلا في ملف. يعني انت ممكن تعمل كوبي لكل الريسبونس اللي موجود قدامك ده وتحطه في ملف. على سبيل المثال مثلا ان انا ممكن مثلا اجي كده اعمل جوجل دوكس او اعمل جوجل كيب نوت او ملف وورد على مثلا الجهاز بتاعك واحط فيه كل الكلام ده كله. وممكن اقول له يحوله عربي، هقول له مثلا please write the response in Arabic language. ليه؟ عشان اخواتنا وحبايبنا اللي عندهم مشكله في اللغه الانجليزيه يقدروا ان هم يفهموا برضو الكلام. بص نفس الكلام بالظبط الانجليش اللي هو كتبه هيحولوا لك دلوقتي بالعربي نفس الكلام. فطبعا بصراحه يعني الموضوع جميل جدا. يعني لو في حاجه انت فعلا مش فاهمها او مش مستوعبها، هو يقدر يساعدك جدا جدا في المذاكره ويفهمك حاجات. يعني ممكن تكون مثلا في حاجات الدكتور بتاعك ما فاهمها لكش قوي، تقدر انك تعيش مع تشات جي بي تي وتفهمها اكتر. يعني المذاكره في الكليه بقت اسهل كتير في وجود الذكاء الاصطناعي الحقيقه. يعني كده خلاص احنا جبنا نفس الريسبونس بس بالعربي. عايزين نبتدي بقى نساله ان هو يديلنا يعني more examples بس يكتبها بالانجليزي. اقول له please give me more examples to practice مثلا arithmetic operations، الجمع الثنائي ازاي بتجمع رقمين مع بعض. بيدي لك اهو امثله زياده وادي النتيجه وبيوريك هو حل ازاي. يعني بص بيكتب لك الخطوات اللي هو حل بيها. طبعا ممكن يكون الكلام اللي انا بكتبه ده انت مش فاهمه، بس ده انت هتدرسه في اولى حاسبات بالمناسبه. يعني الدرس ده من الدروس اللي هتدرسها في اولى حاسبات، ونفس المعلومات دي انا قايلها في الكورس بتاع مقدمه في علوم الحاسب، تقدر انك تستفيد برضو بالحته دي. يعني وده هو الضرب ازاي تضرب رقمين في بعض. يعني بصراحه يعني حته هو شرحها بس شرحها من غير امثله طويله قوي، فانا طلبت منه ان هو يشرحها اكتر. فهو دلوقتي بيشرحها وبيشرحها باللغه العربيه. اقدر برضو اقول له ان هو يكتب نفس الريسبونس بالانجلش عادي، مفيش اي مشكله خالص. ممكن هو اقول له مثلا، ممكن اقول له رايت نفس الريسبونس ده بس بالانجلش، بس يعني ايه مش مشكله. ممكن نبتدي ان احنا ايه نطلب منه حاجه تانية. ممكن اقول له مثلا please give me a summary for this lesson in English. دلوقتي هو هيلخص الدرس ويديهولك، بس بيديهولك بالانجلش مش بالعربي. حاول ان انت قدر الامكان تحاول تذاكر بالانجليزي، لان الكليه كلها انجليزي. لو انت في الكليه فالكليه كلها انجليزي، ولو انت مش في الكليه عود نفسك على الانجليزي، لان هو المجال بتاعنا لا مهرب من الانجليزي. يعني هنا دلوقتي بيحول لك الشرح اللي هو شرحه لك في الدرس لملخص. الملخص ده ممكن انت مثلا تطبعه مثلا على وورد مثلا وتخليه معاك تراجع منه مثلا في ليله الامتحان. يعني ممكن تعمل حاجات كتير قوي. يعني كده خلصنا الجزء بتاع الملخص، وبرضه تقدر تعمل له كوبي زي ما اتفقنا وتحطه في ملف وورد. دلوقتي هنطلب منه حاجه جديده بقى، ان هو يعمل لنا امتحان او يعمل لنا كويز على الدرس ده. والكويز ده احنا ممكن نحله ونخليه هو يصحح لنا كمان. يعني ممكن نقدر نعمل حاجات كتير في الاطار ده. اقول له please create quiz MCQ to test my information about this lesson. هنشوف الكويز هيعمله لنا ازاي. الكويز عباره عن MCQ question، بيسال سؤال وانا بختار الاجابه. خلي بالك بقى ان تحديدا بقى في الMCQ بيغلط تحديدا بقى، بيجيب بعض الاسئله فعلا غلط او يحط لك نتيجه والنتيجه دي ممكن تبقى غلط. فتيك كير، ما تعتمدش عليه اعتماد كبير على ان هو كل اللي بيقوله صح. فاهمني؟ راجع اللي بيتقال. يعني انا عارف ان انت وانت طالب في الكليه وانت بتذاكر وراه قد يكون ليس عندك القدره الكافيه على مراجعه كل حاجه، بس انا بحاول ان انا اوضح لك المشاكل ممكن تبقى فين. يعني انا مثلا احيانا بعمل ايه، مثلا انا دلوقتي شغال مع تشات جي بي تي، انا مرتاح مع تشات جي بي تي بشكل عام. يعني ممكن اخد الامتحان واخلي مثلا كوبايلوت مثلا او اخلي جوجل بارت يحل الامتحان عشان اتاكد من الاسئله والاجوبه، بحيث ان لو واحد غلط التاني ممكن انها ما يغلطش او يوضح لك الدنيا اكتر. يعني وان شاء الله باذن الله احنا بنحاول ناخد المفيد من الذكاء الاصطناعي وما ناخدش المضر اللي فيه. يعني دلوقتي هو عمل لك الامتحان وانا دلوقتي بس مثلا انا حليت، فاقدر اقول له مثلا please write the answers for this questions. لو سمحت اكتب لنا الاجابات. فهو خلاص الامتحان موجود وانت جاوبت مع نفسك، هو دلوقتي بقى يكتب لك اهو الاجابات اهي، اجابه كل سؤال. انت المفروض جاوبت مع نفسك يعني الاسئله وعارف هو ايه الاجابه اللي انت جاوبتها. تبتدي تقارن اجاباتك بالاجابات اللي هو حاططها لك. فدي يعني ايه حاجه ظريفه. ولكن انا برضو بقول لك خلي بالك اوقات يعني بيغلط، اوقات بيدي لك يا اما سؤال غلط يا اما بيدي لك الاجابه غلط.
فيعني ايه ده، خده بشكل استرشادي. دلوقتي احنا خلصنا الكلام ده، انا بقى ممكن ابتدي بقى اوسع الافاق شويه. عاوز اشوف هو انا الماده بتاعت Introduction to Computer Science دي باخد فيها topics كفايه، ولا انا في topics في الكليه بتاعتي ناقصه، فانا محتاج ان انا يعني اعرف فيها معلومات اكتر. فابتدي اقول له ايه مثلا please tell me the full curriculum for Introduction to Computer Science in international universities. انا عاوزه يقول لي ايه التوبكس اللي بتتاخد في الماده دي في الانترناشونال يونيفرسيتيز، او Introduction to Computer Science, Basics of Programming، مش عارف ايه، الداتا تايبس، الداتا ستراكشر، algorithms and problem solving. دي من ضمن الحاجات بصراحه اللي انا ما بحبش اعتمد عليه فيها، لان هو احيانا بيعق. يعني بص، هو عمال يكتب لك دلوقتي حاجات ايه ده يعني الحاجات دي كلها خارج نطاق الماده، يعني ده حاجات اكبر بكتير جدا جدا من الماده بتاعت يعني Introduction to Computer Science ونتورك وانترنت. ده انت بص يعني عشت يعني، فاهمني؟ انت جايب لي مواد الكليه كلها وحاططها لي في نفس الماده يعني. فانا دلوقتي يعني صدفه كويسه برضو ان هو حط الحاجات دي كلها. فانا دلوقتي ممكن بقى ابتدي ان انا اقول له ايه الحاجات اللي بتدرس عندي. انا كحد اكسبرت قادر ان انا اميز ان الكلام ده عبط، يعني الكلام ده كتير قوي. انت كحد طالب ممكن ما تاخدش بالك ان هو عبط وتفتكر ان لا انت الكليه عندك اللي وحشه. فانا هقول له you told me too much topics for this subject. I study topics like binary system, hexadecimal, and some basic information because you forget that I am in the first year in the faculty. انا بفكره بقول له انت كده كبرت الموضوع قوي يعني، فانا في اول سنه في الكليه، انت ايه المواضيع اللي انت كاتبها دي كلها يعني؟ فهو قال لك والله انا واخد بالي، معلش انا تمام يعني وكده. اهو قال لك النمبر سيستم، البيزك كمبيوتر كومبوننت مظبوط، بعدين قال لك الداتا ريبريزنتيشن مظبوط. كل دي حاجات احنا شارحينها بالمناسبه في الكورس اللي موجود عندي على القناه. سمبل الجوريثمز مظبوط جدا. Introduction to Programming مظبوط. Introduction to Logic Gates مظبوط جدا. كل دي حاجات فعلا بتدرس في الماده الاولانيه اللي هي في سنه اولى يعني. Is there are any topics I can learn more than the last response that's suitable for my level. انا برضو باكد له ان انا مستواي مبتدئ عشان ما يجيبليش برضو حاجات ايه يعني، حاجات صعبه يعني. البوليان لوجيك، بيزك لوجيك، مش عارف ايه يعني. الميموري ستورج دي حاجات انت ممكن تدرسها سياده. Introduction to Binary Arithmetic، الفايل سيستم and Data Organization، Hexadecimal in Depth، Basic Introduction to Network. بيزك ايوه صح. simple algorithm for sorting و searching مفيش مشكله. introduction to function programming مظبوط. explaining الاسكي and اليونيكود، يعني حاجات شبه كده يعني. طبعا هو هنا بيقول لي ان انا يعني اتكلمت كتير يعني النهارده، فانا قربت امسك الليميت يعني، فربنا يعين يا رب ان شاء الله بقى. المهم هو دلوقتي جاب لي ايه الحاجات بشكل عام يعني اللي ممكن تدرس في ماده زي دي في سنه اولى. دلوقتي هنكبر الموضوع اكتر واقول له جيب لي المواد بقى اللي بتدرس في سنه اولى. اقول له please give me list of subjects that taught in first year in computer science faculty. هات لي بقى لسته بقى من المواد اللي بتدرس في سنه اولى، اما اشوف بقى الكليه بتاعتي بتدرس لي بقى مواد مظبوطه ولا ايه الدنيا. Introduction to Computer Science، Programming Fundamentals، Discrete Math. طبعا دي ماده من المواد على فكره الرخمه والغتته شويه اللي بتدرس في كليه حاسبات، بس يعني ايه بتفرق بصراحه يعني. في Computer Organization and Architecture، في Data Structure صعب انها تدرس في سنه اولى بصراحه يعني. انا درستها في سنه اولى بالمناسبه، وكانت حاجه مؤلمه جدا ان انت تدرس ماده زي Data Structure في سنه اولى يعني، وبالذات لو في الترم الاول، فالموضوع مش سهل يعني. Introduction to Algorithms، عشان كده بقول لكم يا جماعه خلي بالكم ان في حاجات غلط بيكتبها. Web Development Basics، Operating System Fundamentals ده برضو ما بتدرسش في اولى ابدا. Mathematics for Computer Science ماشي، دي ماده حلوه جدا. بص مسمينها ايه؟ مسمينها Mathematics for Computer Science، يعني مش اي Mathematics. عندنا في الكليات في الوطن العربي للاسف بيدرسوا Mathematics وخلاص، وده اللي دفعنا نعمل الكورس بتاع Math for Programmers اللي موجود على المنصه عندنا، عشان نساعد الناس فعلا ان هم ياخدوا حاجه يستفيدوا بيها. Ethics in Computing اعتقد دي موجوده. Introduction to Software Engineering ما اظنش انها موجوده. Computer Network ما اظنش ان دي برضو موجوده. يعني الراجل بصراحه كتب مواد يعني فيها حاجات كويسه وفيها حاجات لا يعني ده اوفر قوي يعني،
فاهمني؟ فطبعا انا ممكن بقى اتكلم معاه واقول له لا يا عم انت الكلام اللي انت بتقوله ده مش احسن حاجه، واخليه يجيب لي معلومات افضل. بس يعني ايه، خلينا نكتفي بهذا القدر، يعني ان احنا ايه خدنا منه القصه دي، ونبتدي ان احنا يعني ناخد منه شويه مثلا ريسورسز. وليكن مثلا ان احنا شفنا ماده عايزين ندرسها زي الاوبريتنج سيستم مثلا، الماده دي مثلا ممكن اجي اقول له مثلا ايه please give me some online courses free and paid for this subject. بحيث ان انت لو مثلا لاحظت ان في ماده معينه انت ما بتدرسهاش عندك في الكليه، فانت عاوز تدرسها مع نفسك، فنعمل ايه؟ نديله اسم الماده وقول له يا عم اديني شويه لينكات لكورسات ممكن اذاكرها، منها الفري ومنها البيد، ونشوف هو ممكن يقول ايه بقى. في كورس اهو في جوجل فري، وفي كورس في EDX موجود برضه فري، وفي كورس في خان اكاديمي، واليوتيوب بقى بيقول لك لف في اليوتيوب ودور وانت نصيبك بقى. الكورسز المدفوعه طبعا عندك بقى حاجات كتير، University of California، عندك يوداسيتي، بلورال سايت، في عندك يعني اماكن كتير بتدي كورسز مدفوعه، ودي اللينكات بتاعت كل حاجه. يعني تعالى مثلا نمسك مثلا اللينك بتاع جوجل، نفتح كده نشوف اللينك مظبوط ولا لا، لان برضو خلي بالك احيانا بيدي لينكات مش مظبوطه. operating system and you becoming power user، فانت تخش بقى تمسك تشوف الكريكولم ده مناسب بقى ليك ولا لا، ولا ايه الدنيا، فاهمني؟ وتشوف هتبتدي فيه ولا لا. يعني ده فري كورس، عايز اقول لك يعني كم المصادر اللي موجوده اللي انت تقدر تعتمد عليها ومجانيه كتير جدا جدا. يعني الموضوع بصراحه يعني كويس ومريح ان شاء الله. طبعا احنا ممكن نطلب منه مثلا، هنفترض ان احنا رحنا درسنا الماده دي وعاوزين نختبر نفسنا مثلا، نعمل لنفسنا فيها امتحان، فاحنا برضو ممكن نطلب منه امتحان. وزي ما قلت لك عشان تساعد نفسك وتتاكد ان الامتحان ده صح، ممكن تخلي يعني موديل تاني بتاع الذكاء الاصطناعي يحل الامتحان، وتتاكد ان الاسئله صح والاجابات صح، يعني قبل ما تشتغل في الموضوع، عشان بس ما يبقاش في حاجه بتلخبطك يعني. وانت المفروض لما هتذاكر انت هتبقى عندك برضو قدره على ان انت تميز هو السؤال ده صح ولا غلط، بس طبعا بعد مذاكره شويه يعني. واحنا بنحاول نستفيد باللي عنده، يعني هو ده اللي عنده حاجات، يعني بيدي لك حاجات مثلا فيها اجزاء كتير صح وفيها حاجات بتقلش منه، فاحنا بنستفيد منه على قد ما نقدر يعني. اقول له بليز مثلا create online quiz MCQ about this subject، وده اسم السبجكت ده اللي هو الاوبريتنج سيستم. طبعا انا يعني كماده اوبريتنج سيستم انا فاكر طبعا فيها حاجات كتير، بس في حاجات انا برضو مش فاكرها، انا برضو درست من فتره. بص حاطط لك الانسر معاها، انت ممكن تقول له شيل الانسر دلوقتي عشان انا اجاوب بنفسي، وبعد كده يبقى يحط لك الانسرز في الاخر. ده امتحان كامل على الماده فيه 10 كويستشنز، تقدر انك تجاوب وتشوف. عايزه ان هو يزود لك الكويستشنز ممكن تخليه يزودها لك، ومفيش اي مشكله خالص يعني. فده لو انا عاوز اجيب كده، طبعا ممكن اخليه يجيب لي مثلا فول سامري عن الماده كلها. ممكن نجرب نعمل برضو حاجه زي كده، نقول له please give me full summary about the subject. مش هبين اسم السبجكت عشان اتاكد هو هيفهم السياق بتاعي مظبوط ولا لا. بص فهم السياق مظبوط، برافو. الذكاء الاصطناعي بصراحه بيتطور تطور كبير جدا بصراحه يعني. هو بيجيب لك ملخص كامل للماده، ممكن تخلي الملخص ده معاك تراجعه مثلا سريعا قبل الامتحان او ايا كان اللي انت ممكن تعمله يعني. فالذكاء الاصطناعي وتشات جي بي تي ممكن يساعدنا كتير جدا جدا واحنا بنذاكر يعني. اتمنى ان يكون شويه المعلومات اللي انا قلتها لك دي فادتك في ان انت ازاي تستخدمه وانت بتذاكر في الكليه.